بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم ما شاء الله يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ما شاء الله وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ما شاء الله لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن
Masya Allah, Syekh. Subhanallah. Masya Allah. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناهم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. ما شاء الله. يقول
يقولون بأفواههم